سلام بنات، ما شكون لاباس عليكم. اليوم غادي نجرب معكم واحد النوع ديال فيديو جديد. عمري ما درت بحال هذا النوع ديال فيديو، مي قلت ça serait sympa qu'on essaie des astuces make-up qu'on voit tout le temps sur TikTok. دونك الا كانت كتهمكم الفيديو بقاو معايا. اليوم غادي نجربوا 6 ديال لي زاستوس. اون بريبارون لا فيديو حاولت نرتبهم كوم سا يجيو مع لي زيتاب دو مكياج. واول حاجه غادي نديروها هي الحجبان. دونك شفت واحد لاستوس، هاد لاستوس ça vous permet انكم ترسموا حجبانكم قادين زعما. الا كنتو متابعيني فو سافي كو مبقيتش كنصايب حجباني بحال هكاك، مبقيتش كنرسمهم متخاصين، وليت كنمشطهم مزيان اي جوست كنعمر الفراغات. مي بون فا ايسيي، تقدر تكون ناجحه. كتاخدو اون غو سكوتش. انا خديت هذا ميديكال حيتاش هو اللي لقيت حدايا. اي كتجيو غادي نزيد نقطع منه، ما نستعملوش السكوتش بزاف، نقسمها بحال هكذا. كتجيو اون فيت كتكونطورنيو الحاجب ديالكم كامل. انا كوم فو سافي فيو كو ما كنتفش حجباني، دونك جي با ان تروك تري نيت، حطيت شويه على الزغب من هنا. فوالا نورمالمون هادشي التخربيق اللي درت خدا ليا بلوس دو طون كيفاش كنصايب حجباني عادي. اي ابري كتاخدو اون بودر، لا بودر اللي مولفين تصايبوا بها. انا غادي نستعمل هادي وهادي هنا كوم ما يجينيش لون، ماشي لون واحد، مي ما يجينيش انتونسيتي وحده. واش تروف كو سي با بو. وكتعمرو بحال هكذا. غادي نقرب نوصل لو سورسي، نخلط لا تانت كلير مع لا تانت فونسي pour avoir un effet un peu plus naturel. Et verdict. Je sais pas واش كيبان لكم مي نو ما هو ça peut servir, mais انا صراحه j'aime plus faire mes sourcils de cette manière صراحه. قولي نتوما كيفاش جاتكم لاستوس. بون سي با هي صدقات صراحه، مي انا جوست كو ما كيعجبنيش نخدم حجباني بهذه الطريقه. مي اون غرو صراحه صدقات، مي هي كتاخد بلوس دو طون كو الا كنتو غتصايبو حجبانكم عادي. فوالا قولي نتوما واش هادي سي اون استوس كو فوز ابروفي ولا لا. انا بور موا جو باس، حيتاش جو بريفير نصايب حجباني بان فيكساتور كوم لو سافون. ça donne un aspect encore plus naturel. mais bon غادي نصايب انا نصايب هنا باش يجيوني بحال بحال. اي في نتلاقاو في لاستوس الثانيه. فوالا صايبت الاخر، جوست مشطهم شويه بان فيكساتور. صافا فاش مشطهم صافا، مبقاش اللون معيق. صراحه لي با مال لاستوس، مي افير تو لي جور باش تقطعوا السكوتش وتستفو هنايا جو با سا براتيك. غادي ندوزو اون اوتر استوس لي حتى هي فيها هذا، مي هادي سي بور فير سيت فواسي ان تريد لاينر. هادي هي اكثر وحده شفتها غريبه وعجيبه. et on va voir est-ce que ça va marcher ou pas. donc en gros vous faites comme ça باش كيجيوكم داك لو تري en fait مقاد زعما دو ميم، زعما من كاع من جوج جوايه يجيكم نفس الخط. عرفتش غادي نموتو حنا كنديرو هادشي حيت هادشي كيقطع النفس. سي بيان هاد السكوتش حيتاش ما كيلصقش مزيان فيك سي ان تروك ميديكال. سا اغاش با بيض لا بو، سي ديجا با مال. غادي نشوفو واش جايين قد جوج جوايج. سي بيان. اون فا باسي نيكست ستيب. غادي نقطعها من هنا. اي نورمالمون كيجيو كديرو هكذا.
هكذا تخليو غير هاد البلاصه مدلزه ياك. Par contre, là, il faut être précis, comme ça, on a les deux yeux بحال بحال. اي باش توليو كتشبهوا لي لا تيت هادي اللي غريبه عجيبه. غتجيو غتاخدوا ان فوغ بوبيير نوار. غادي ناخذ ان فوغ بوبيير من هاد الباليت كوم سا بجوج سبعان نورمالمون. اي كدير هنا الصراحه هاد لاسيس ما عندهاش علاش ما تصدقش بهادشي كامل هذا. والله نحيد هذا اي قولوا نتوما كيفاش جاكم. جيم بيان بيتيتر كان خاصني نطلع شويه هذا باش يجيني شويه طالع لو تري مي ان غرو سي با مال. الا بغيتو داك لافي ديال فوكسي ايز بكم كيما قلت لكم تزيدوا تطلعوا السكوتش غادي يجيكم طالع اي بي ما تحتاجوش توصلوا حتى لداخل. مي سي فولي ديك التكحيله النيت داك التري لاينر يمكن لكم تاخذوا شي قلم ولا فوتر لاينر وتكملوا به. مي جو بونس بون جو في ليسي كوم سا. غنزيد شويه جوست غادي نوصلوا للوسط وغادي نحبس. سي با مال سا سوف كو واش سا ميريت انكم كل نهار تضيعوا السكوتش بحال هكذا وتبقاو تستفوا فيه باسكو مو جو تروف اسهل طريقه باش تعلم باش تسرعوا الايلاينر هي تدربوا عليه تبقاو ديروا كل نهار حتى كيولي كيصدق في الاخر. اي حاجه كيخصها البراتيك باش تعلموها. غادي نمشي ندوز اون لانجات على يدي غادي نقاد مون طان وغادي نرجعو حيت باقي ليا دي زاستوس في لو طان. وحده ديال الماسكارا وحده ديال الروج على ليفر. دونك اون سو روتروف ابري. غوليفي قبل ما ندوزو لاستوس ديال لو طان غادي ندير اخر استوس ديال العينين وهي كيفاش تابليكيو الماسكارا. ديجا غادي نابليكي الماسكارا في هذا لو كوتي عادي comme ça on va voir est-ce qu'il y a une différence ou pas. حيت هاد لاستوس اللي شفت هي في الطريقه قالك زعما طريقه باش كتابليكي الماسكارا كتعطيك بلوس دو فوليوم بلوس دو لونغور. نجي هنا غادي ندير ماسكارا بطريقه عاديه كوم سا. شفتوا هاد الماسكارا اللي درت لكم عليها في الفافوري كيفاش دايره ما مستعمله لا ريكوربوسي لا حتى شي حاجه. اي بورطون فريمون لو روندو ديالها زوين جادور. شحال هادي ما كان عندي شي كود كور شي ماسكارا صراحه. فوالا ساليت الماسكارا في هاد العين درت غير كوش وحده ما كيعجبنيش ندير دو كوش. الا غادي نجربوا لاستيوس نورمالمون قالك غادي نمسح الماسكارا ديالي مزيان حيت هادي كتكون فريمون خاصكم تاسويوها مزيان سينو كدير دي باكي. اي غادي ناخذها نورمالمون قالك ما كتبغوسيوش الشفار بحال هكذا مي بلوتو كتجيو كديروا بحال هكذا. il me semble que ok ندير اللانجات هنا سي بون كتجي كديروا بيه بحال هكا. il me semble que ça va faire des paquets اي عاد من بعد كتجيو وكتمشطوهم. اي نورمالمون vous allez remarquer une différence. حنا غنشوف واش كاين الفرق ما بين هاد العين وهاد العين. قولوا نتوما واش بالكم شي فرق. انا صراحه جو بريفير هادي جاو فيها دي باكي وجاو الشفار مطوالش قصارين شويه. جو بونس انا راه خديت شي ماسكارا مزيانه قلت لكم مع شفاركم
ودرتو غير غوكور بو ستيل، تقدروا تحصلوا على غوندو احسن من هذا صراحه. ما عجبتني، جو با هاد لاستيوس، ما جو كو سا سير ريان. sauf que دارت لي دي باكي en fait en plus، دارت لي دي باكي. جو بريفير نيتمون هاد لو روندو هذا على هذا. غادي نحاول نعاود نمشط بشي بغوص خاويه في هاد الشفران كوم سا يحيدوا لي هاد لي باكي. اي جو ريفيان بور لي زوتر اسيوس. بور سيت استيوس هادي شتا كضر بزاف هاد الايامات في تيك توك، مي il me semble ديجا شفتها شحال هادي، مي لا elle fait un peu le buzz sur TikTok. نورمالمون كنشدو ان بانسو اللي هكا رقيوق، كتحطوه هنا، كتاخدو البرونزور بور فيغ لو كونتورين نورمالمون. صراحه انا ما عمري ما كنديرش كاع الكونتورين موني باسكو صراحه ما نيفي ما مديرونجينيش، ما بغا نرقو ولا نغلظو ولا حتى شي حاجه. دونك فوالا ça c'est juste pour essayer. من غير انه دار لي واحد الخاص حمراء في الوسط. جو فوا با لا ديفيرونس. واش رققتو شويه ما سيغمون، مي قولوا لي نتوما كيفاش بان لكم، حيت انا صراحه ما لاحظتش بزاف الفرق. ميبي فاش غنكون كندير مونتاج الفيديو غنشوف افون ابري، ديك الساعه يبان ليا. مي لا سور لو كو بان ليا عادي صراحه. انا شي با ترو عقبت انني ندير كونتورين نيفي. البرونزر في نيفي كنديرو غير هنا بور دوني داك لو في ديال برونزي. مي فوالا il me semble حيت طوالي نيفي ارنو جو سي با، حتى المونتاج غادي نشوف. هاد لاستيوس قالك elle permet de lifter le visage كي يطلع كامل. غادي ناسيوها في النص كم صا يبان لينا لا ديفيرونس. كتستعملوا ان كرايون هكا نيود. انا جربته مزيان. استعملت اكثر واحد عندي كريمو باسكو ابري vous allez l'estomper et je me suis dit si j'utilise شي واحد اللي يكون قاصح ما نجيش استومبا دغيا. دونك اون فا ايسايي. نورمالمون غادي تجيو بالقلم غترسمو خط بحال هكذا اللي طالع من هنا، خط هكا داك زعما اللي رافع الحواجب والخدود. واحد هنا غادي نخرج من بعد. دونك جيسبر هادشي يصدق، حيت ما بغيتش نعاود المكياج ديال لو طون. اي هنا اي من بعد كتجيو بان بانسو اي فوز استامبي. لاي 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 لاي. نو ان فيت تيبان لي من دابا هادشي ما صادق. بون اون كونتينيو، منحكموش على شي حاجه متمسه. واو واو سيريسلي كان التان ديالي مقاد. بس كيمشي فوق الصالون. مكاين لا ليفتين لا والو جو تروف. نو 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 نو. واش نتوما كيبان لكم شي فرق ما بين هادو لا وهاد؟ انا كيبان لي الفرق صراحه. ما عرفتش بان لكم الفرق. مي ايفيكتيفمون كيبان هاد لو كوتي شويه شويه. بون جو دي شويه خاصك دقه الملاحظه باش يبان لك هاد النص هذا
un tout petit peu lifté. انا فين بالي اكثر في au niveau de mes yeux. regardez هاد العين هادي كتبان محلوله وطالعه alors que هادي ناعسه شويه. مي بوغ فو دير في الاول ما كنتش من غير هاد الخط اللي جاي من هنا برزطني ما عرفتش ما جاني ما طلع ما حتى شي حاجه يسا غيان هذا اللي هنايا. دوني-moi votre avis c'est pas un truc كيبان لي وجيب مايل لهاد الشيء. غادي نعاود ندير لا ميم شوز هنا. قولي نتوما انا ما عادش نعاود ندير هاد لاستيوس بالنسبه ليا ميبي هاد اللعيبه اللي من تحت العين وهنا في الحاجب باسكو بان لي بحال عيني جبداتها لي بحال هكذا مي هاد اللعيبه هنا وهنا شو با ترو فان. غادي نعاود ندير لا ميم شوز هنايا ايفيكتيمون جوست باش ما يبقاش كوكو واقيلا ندير غير في عيني. وهنايا غادي نعاود ندوز بلا بودر استومبي حيت جي با ايمي هنايا لي في جوست باش تكون عندي واحد لا سيميتري في لي دو كوتي. مي سينو سي با اون استوس اللي غادي نبقى نديرها كل نهار باسكو جي ادوري ولا voilà. Alors l'autre astuce c'est que on peut agrandir les lèvres. Déjà غادي نمسح شويه بلا لانجيت le fond de teint ou la poudre et normalement هاد لاستيوس elle permet قالك de pulper les lèvres. غادي نقول لكم كيفاش قبل ما نبدا حيت من بعد ما عرفتش نهضر. نورمالمون كتسدوا فمكم بحال هكا كترسموا لي كونتور مزيان او فمكم مسدود بحال هكذا عاد كتجيو تعمروا بالروج على ليفر. اون فيغا دونك جو كومونس. Bon, on va rien dire, c'est du rouge à lèvres. Non. Bah déjà non. Déjà je trouvais galère de dessiner le contour des lèvres. Et باش كنت كنرسم حسيت باللايلاي لان je me suis dit c'est pas possible déjà tu pour tracer l'arc de Cupidon. يعني شفت لا بليبار دي فيديو كيديروا بحال هكذا جونغ ما كيرسموش كيدوزو عليه بحال هكذا كيردوه طاير زعما بوغ دوني داك لاسبي ديال مي الناس نو ان فيت غادي نحيدو غادي نعاود نرسم روج على ليفر عادي نو جو بريفير نخلي مي ليفر عاديين ما نفخو ما نزيد فيهم ماشي شي حاجه. دونك غادي نعاود نابليكي الروج على ليفر اي بي نرجع باش نديرو لو بيلون ديال لا فيديو. بون لي في كانت هادي لا فيديو. انا بالنسبه ليا لاسوس كو جابروف لو بلوس هي ديال اللاينر وداك القلم بيض مي جوست في هاد لا بارتي الفوقانيه باش هكا تجبدوا عينيكم كثر. هاد لاستيوس خصوصا ديال الكريون جو بونس كو غادي نديرها مي اللاينر جو بونس كو غادي نرسمو عادي بحال اللي مولفه حيتاش اولا جينيرالمون كنكون دايره لي فاغ بوبيير بزاف دونك باش تحط فوقهم سكوتش وتعاود تحيدو داكشي سي با براتيك وغادي يتمسحوا لكم لي فاغ بوبيير. مي بوغ الا كنتو نول كاع ما كتعرفوش ديروا تري لاينر اي فولي كون ميم لو فير بور اون سورتي ولا شي حاجه pourquoi pas essayer. Moi je trouve que c'est réussi et en plus جبت لي العين vu que ما كاملش حتى لداخل. سينون بوغ لاستيوس د الحجبان انا صراحه هاد الحجبان بهاد الطريقه هادي تري كاري كادري سي ديباسي بور موا. je préfère نفيكسيهم بالصابون. je trouve que ça donne un effet plus naturel. هاديك ديال لي ليفر non pour moi. ديال النيف
صراحه بالنسبه للناس اللي كيكونطوغيو سا بو مارشي، حيتاش ما داش لي انايا دو بار دو برونزور اللي باينين سميتو جا داكشي استامبي. انا ما لاحظتش الفرق صراحه بزاف فيه، مي غنشوف في المونتاج. الماسكارا اوسي جو باس، ما جو بريفير نابليكي عادي باسكو دو فاصون كيما كتشوفوا ما كاينش اون غراند ديفيرونس، سوف كو هادي كان دارت لي باكي غير جيت عاودت مشطهم الفوق باش ما يبقاوش. دونك فوالا. نتمنى تكون عجبتكم الفيديو. قولي واش تبغيو تشوفوا بلوس من هاد الانواع ديال لي فيديو في لاشين، قولي واش تبغيو نبقاو نجربوا اوسي الوصفات اللي كيديروا لو بوز في تيك توك ونطيبوهم وندوقوهم انصومبل زعما اون فيديو. قولي اسكو سا فوز انتريس، قولي لي اوسي شنو بغيتو تشوفوا في لاشين، شنو الانواع ديال لي فيديو اللي بغيتو تشوفوا. انا نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف ونتلاقاو في لا فيديو الجايه. باي باي.